السلام عليكم الإخوان. سال الماتش اللي جمع بين المنتخب المغربي ومنتخب الموزمبيق اللي كان اليوم. الماتش سال بنتيجة 1-0. غادي نهضروا على الماتش وغادي نهضروا على أهم أحداث ديال المباراة وشكون سجل الأهداف وسبب ضعف منظومة الركراكي، وأيضا غنطرحوا بعض الأسئلة وغادي نجاوبوا عليها في الفيديو، ومن بينهم واش هذا المنتخب قادر يدير شي حاجة في كأس إفريقيا. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش معك واحد لايك وبارطاجي الفيديو مع صحابك باش نستمروا في المزيد، وإلا عجبك المحتوى ما تنساش معك واحد المتابعة. الشوط الأول كان فيه حاجة وحدة وهي الهدف اللي سجل عز الدين أناحي. بدا الماتش وفي الدقيقة 7 من بعد ما سجل عز الدين أناحي كنا كنظنوا بأن المباراة تكون سهلة وبأن المغرب غادي يقدر يعمرهم بواحد 4 الأهداف ولا 3، ولكن من بعد هذاك الهدف المغرب اختفى تماما من المباراة. اللعابة ديال المنتخب كيدوروا الكرة ولكن بدون حتى شي نتيجة، اللعابة ما قادرينش يفرضوا راسهم في وسط الملعب. وباقا المشكلة اللي كيعاني منها المنتخب وهي أنه يحول الفرص إلى أهداف. المنتخب كيصنع بعض الفرص ولكن ما كيقدرش يحولها إلى أهداف. ولات عندنا مشكلة من المنتخبات اللي كيتكتلوا في الدفاع. يعني المنتخبات اصلا هادشي اللي غتلقاه في كاس افريقيا، كاع المنتخبات غادي يتكتلوا لك في الدفاع. يعني خاصك تبتكر وخاصك توي تلعب على الثنائيات. ما شفناش ثنائيات في هذه المباراة، يعني الثنائيات هما اللي غيصنعوا لك الفارق. خاصك تزعزع الدفاعات بكثرة التمريرات، ولكن تمريرات يكونوا فعالة وقدام منطقة الجزاء، ماشي كتمرر بين سيس والياميق. حتى الثنائية ديال سيس والياميق راه ما ثنائية ما والو، اللعابة راهم ضعاف واللعابة كيبانوا راه ما عندهم ما يعطوا للمنتخب. يعني الصراحة المنتخب غيفتقد نايف أكرد، وشفنا بلاصتو وشفنا الدور اللي كان كيدير في بناء اللاعب. هاد جوج لعابة ما قادرينش يبنوا اللعب. الحاجة الوحيدة اللي كيديرها الياميق هي الكرة الطولية، كيلعبوا الكرة الطولية خلف المدافعين. ومني غتلعب هاد الكرة الطولية خاص يكون عندك لعاب اللي غادي يشد الكرة وغادي يقدر يصنع بها الفارق، ماشي لعاب ما كيقدرش يدير حتى كونترول. وتقال بزاف الا شفتوا واحد الفرصه اللي حيدها صلاح الدين. راه اللاعب ديال موزمبيق داز على جوج لعابه وهما جواد الياميق وغانم سيس اللي ما قدروش يشدوه. يعني هادشي راه مشكله. يعني المنظومه خاصها مازال تخدم وخاص اللعابه يزيد يخدموا، وحتى الطريقه اللي كيلعب بها الركراكي راه والو، ما كنشوفوش افكار ديال المدرب في التيران. يعني اخر 3 الماتشات ربحنا بنتيجه 1-0 ضد الكونغو وضد البحرين ودابا ضد الموزمبيق. يعني بهاد النتائج راه كيبان ليا المنتخب ما غادي يقدر يدير والو. خطة 4-1 راه ما واكله والو. هاد الخطة نفعت في كاس العالم، خدمت ليك، ولكن دابا راه ما نافعه بوالو. ميمكنش تبقى تشيتا بواحد الخطة وحدة. خاصك كمدرب تكون مرن في التغييرات، يعني تقدر تبدل التاكتيك ديالك على حسب المباراة وعلى حسب الخصم، ماشي تلعب بنفس التاكتيك من كاس العالم. وايضا حتى البيلانشي اللي ضيع ايوب الكعبي ضربها بطريقه مزيانه ولكن الكره ما حالفوش الحظ فيها وضربت في العارضه وخرجت. وايضا مني